سلام سلام everybody سلام ديكم كميك أنيكم كميك وعيكم كميك أنيكم welcome back to Harry Love welcome back to the coffee finally guys coffee حيزلكم متزلخو however أبزعدي it's too much hot guys too much hot guys تواريدنا تباريعنا دينا قلنا زلنا زحلفة كلتا معالتي مقود سالاسان قلملن ديجري guys سالاسان قلمتن it's too much hot too much going on anyway جن بنا حيزة متسألكم اللخو لو ما عندي بزعوة بيزنس ينغن زارب سلزي اتيان بيزنس وومن كتكونا تدليا سبات اندحر اللخن ناتكن ناي أكل تشحن 26 ناي بعلخن توننو بوس ليدخت كونا تدليا سبات مالتيو ويكا ناي بعلخن بيزنس كتوننا تدليا جنزبكن بيزنس إنفست كتقبرا تدليا هيواتكن كتلوت تدليا نجنريشنس وولز بيلد قبرا تدليا سبات اندحر اللخن كينكن in general business women كتكونا اندحر رأي وي حلمي وي دليت زلكن دك سبات لو ما عندي إنا كنزرارب مالتيو سلازي إزي more specifically ندك أنشتيو زبالكو business idea حيزر كنمت يلغو إزي لو ما عندي سكافلك إناي business idea 100% مالتيو 100% زسرح مالتي زسلكا تقفاش business سيكوني صبو غيرو زسرح هيواتكن زقير business يحيزر كنمت يزلغو مالتي سلازي مجمريا جن كوفي كستي of course كوفي ندحر ستي ترغاقي اتي كم محلال فوزلني ملأختي أسيلة ترغاقي مثلا كان محلال فلكن كي تاوقو ولا جن كي برطو مالتي سلازي كوفي is very important for me especially عد كيم تخلكم زقن فحواتي معري ريتا لو ما عند حاكم كم زعززني اوا سمحواتي سقدني لي I must buy فحامي لي فحامي زي اللي نيرنبا كل لني فحامي نبرن حانت عكر ولا بز وسك قبل انتسكي إذا عد أنا زندات ودت حواتي معري قلتي فبنني بل أنا خطأ زيفود سلازيش أخذ أبري أبسج أبكن دائرة بالخفت دي سلام ديكم كي أوكي بنانا نقدح مدايسكي قلنا يغريت يتحزو لحواتي معري ترين لهم تقولوا له مسيلة أو ماي جودنس تري ولهم زي إيدي مؤاتو كويو تري وزي لهم تقد تحت هيلو قلنا مؤاتي تحت هيلو زي حواتي معري مؤات فون كله تحت هيزو النفسي يغريتها بيزنس وومن تخن كحواتي معري كل يسود كاس سلازي جزيبل كان شكر قال ملتات كتجز just keep in mind that تردي خوني anyway نقضي حياة مو بنانا بس ما سكت oh my goodness إز رسينو إزنا إزنوس رسينو أسلنا زابون نيزنا فقامنا اليوم سي حاجة سكحواتي معي حاجة لو ما عندي important زخونة توبيك يزلكم متأزلو إزغا كندي سبا سلز حادث تاني إن شاء الله يقرأ إذا قبر علي حواتي معري كندي هنتا حتاني بإنستغرام دي ولا بقلت حتاني خن ولا فتناتي ناي إنستغرام دي ولا واتساب دي حتاني سبات على خنجن سجرتي لكن حدا زي قريت أقبر علي حواتي معري مكنياتو مور أفتي بيزنس يزرهب ناي بيزنس تزي كوينو بزح عمل السنة زر لخلو مكنياتو I am too busy guys قريت أكبر لي حواتي معري قريتها بدعوة خال نقر حاتي كنا نتزي ملي سد كن سوري قبر أي حد قريت أقبر علي مالتي سوري خبلكني لي سي أوكي بزعوة بيزنس ينخن زرارب لومي مالتيو أقداسي مخنياتو نمنتاي بزعوة بيزنس أيدي حزب كلمة زلوغ مخنياتو حواتي كتلوت علي سلزلي حواتي كتسرح علي سلزلي نعاخن كن نسدرخن كنا سلزلي كل جيزي أبناي سبتمبر كن كتسرحا أب تحت سبين كن كتسرحا سلزي دلي كم تقول جيزي أنا بيزنس كيرا زلوغ ناي نفسي أنا عاخن نايب علخن ناتي تبلو بيزنس كتوننا سلتدليا بقنع لبي حيزر كلمة زلوغ إزي أدفايس مارتيو جلسات تي أنا زد أقصو ناي بيزنس أيدا خذ كتقبل أو تخلا زي كتقبل تخلا أنا جاس أنا ناتي opinion مالتي زناي تشوفر بيزنس تزيلون نيرو زي جمرهم عينة بيزنسات يلوم عندي ككفلكن مالتي سلزي
اتيا قداميتي حانت نجر اوفر حيزل كنمت يلخو نسخة انتايو ناي ويك ويكا ناي هيومان هير بيزنس كتجمرات دليا سبات اندحرار لخن ولا حانت كن بمنتاي كم تجمرات زتأفأ كن دك سبات اندحرار لخن كن لو ما عندي مجمرة بقى خجمري مخنياتو كندي سبات لخن زحاتت كناني هيري تجأوغرخي كاري ختمتيو كن خمس كنزبر كناني سبات لخن to be honest زي شرا يقبرني أنا ناتي همان هير كابي كم زمت شرا يقبرني مخنياتو باندري ألو زخون عينت بيزنس privacy ألو إذا ناي ناتي business privacy سلزخوني كابي كم زنزو أيكون أن لو معند خنقركن انتايدا نا آخن أوفر كبكن إيمت إزولو خلو معندي تا قدامي تبقى هجي مركالة زكاف لكن كالا عينت بيزنسات هاتو لو بتعمي successful كبلك زخل أبحث إيكي زي بيزنسات جم بناتي كجمر مالتيو ጨጉሪ ክትጅምራትስ ተሓስባ ሰባት እንድሕር ኣለኽን ኣብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ማለት እዩ እሞ ከዓ ጨጉሪ ንጨጉሩ ሃይ ኳሊቲ ማለት እዩ ከምዚ ናትና ልክዕ ሃይ ኳሊቲ ካባና ገዚእኽን ክትሸጣ ትኽእል ኣይኽን ኣሕዋት የማዕረ ኣነ እዚ ኣይነገርክኾንን ምሻሎ ከምኡ ፖሲብል ምዃኑ ኣይነገርክኹምን ክንደይ ሰባት ሓቲተና ኣለዋ أنا خامستن سبات ديسكاسي قبرالله ناي بحقي ناتي الكن كتحزو نحرد ليهم كن اوفر كبكن يخلي كل تعينت اوفر يخبكن مالتي كل تعينت نعقزت أماكن اوفر يخبكن حدا جنزب لكن مو بجنزب كن جزي اخن كتشيطان نحرد ليهم صبوق حدا اوفر يبكن أنا حجنا أبنت اتي همان هير لك كواليتي قلمل لك هاي قدامي درجة كواليتي جوغري مالتيو كم زين إحنا نشوتو مالتيو لك عخوم يخن تشت مالتيو انتهى تقبرا كابانا ببزح تجوزو أنا شعو كم تنخال إسا كم تي بشرشر هذا الشيء أزي كون كزبكن بجملة نحرجزي خن مالتيو اتجنز متاي أقولي لي زبكن مغنياتو إن متاي أقولي لي زبكن زلهو نسخن كأخذ كسفالو سلازد اللي كابا وسير كن كت كسفالو سلازد اللي مالتيو أنا حجي كت تكافتي ناتنا فابريكا قافت أنا زنصلو فابريكا كاوي زمتسكن نعخن ولا مالتيو سلازي طبعا كنا لخن أفتزر لخن عدخا بدلاي كن عينة واقع بعلخن بزتسمع معكن واقع أفت عدخن زر لخنو كتشات أتخل لخن أوكي زي حانتي أوفر كيركنا لخو مالتيو زكن جنزب اندحرار لكن مهنياتو جنزب إنفست مقبار سلازد ليكا همانير مالتيو اتي أكال اتي أوفر حيزل كن متعزر لخو كمزي كالوت عينة براندس زقبرو مالتيو هجن أبنت أمازون على حكي أمازون على لينك ناي أمازون شير اندحر جيركا اتسب بقو مت اندحر جزيو بت اللينك نحن نسخة زسرر كايو لينك نابنت لسينا نابنت نولو مالتيو انتاي تقبرا نابنت حانتيج أغري ناتيج أغري مالتيو كاف ناتي همان هيرات أنا شير زقبرو فيديوتات نام محازت كن شير تقبرالن ويناب قل الشير تقبرالن حقي شعو نتن محازت كن تاي تقبرا الاتياء نايتا لينك نايتا تشغري لينك شير نحرقي كنالن اتن محازت كن كأبتا نسغن زها كن ان لينك متين كابناتي ويب سايت نحرقي زيئن كن دي يحسابلكن بأزي تاي كوميشن يحسابلكن برسنتج يحسابلكن مالتيو حجن أمنت كاب حانتج أغري 5% واقع نايتا ملئ تجغري 5% واقع ناي ملئ تجغري حجي خندي it's too much it's a lot of money guys ولا 3% ندحر هيبكن ولا دحن 3% دحن 3% نايتا تجغري واقع ندحر نعخن كوينو it's not easy إذا خبلكن كن قلتفكن كتلوت أبزي مالتي يكون انتاي ايديا ترخبا بو تجمرا مجمري حاجة مجمري كميلكا نمفتان نتي بيزنس مالتيو سلازي 3% ندحرنا أبنت حان تجأغري تشعات ميتي واقع ندحر كوينا نات تجأغري خا ناي هيومان هير percentage زي حسابلكن كا it's a lot of ماني مالتي تشعات ميتي أنا زي تجأغري شيت ندحر كوينة كاب تشعات ميتي 3% ندحر بالكنالو it's a lot of money حاجة سلازي بخمز مجدي كتفتن أتخل آخن بخمز مجدي جنزب كترخبات تخل آخن مالتي لك أنا اتن سبات كابخن متين لينك شير مسكبر كنال وي كود كبكني كود تا كود تتأكي من كامناتي ويب سايت ندحر جزين بآخن كمز متأفريت أسلازله تاج أوبر مستشتت ودياو أوتوماتيكالي تا جنزب تاي نبانك يغن يمحلال فأنا خامرتي نبانك ناتكن تاي قبرلكن ترانسفر يقبرلكن مالتي سلازي كلتا عينت أوفر هيبكن له أوكي ناتي أوفر دودي الكن له بزعواناتي مالتي هما نهر نتدلي السبات راح مالتيو
كالخا بزح نجر بزح ألو ناي بيزنس حواتي معرين تايلا عيننا خنكفتي زلنا حدث مزيو بزعوا بيزنس ايديا خبرنا خلو عيننا لبنا خنكفتو خنكئلال لنا مالتيو اوكي كم زتقبر خمي مشالو ايديا اوشتنا اتدليت ندحرالو زخونا نجر كنقبر نخلينا حواتي معرين نحنا حابش هداك انستيسي بتعمينا تعرامات بتعمينا نفعات مالتيو اوكي حنتي نجر كتقبر أزلكن بيزنس كتجمرا خلخن إتا حنتي زخونا عينت بيزنس ندحر جميرا ناتا كوبي أي تجمر حواتي معاري بليس نمبزحتي او بيزنس زودو انتاي مسيلكن نسخا ايكون كان انتا يودو مسيلكن نابنت حنتي سبسي ريستورانت ندحرا وطيا أفتا قلنا ريستورانت وطي حنتي سب دكان ندحرا وطيا أفتا قلنا دكان توطي حابشة كل جيزة عقوق قلنا أنا نبحاد خستين نبل أوكي تصبوا إذا حنكم وده حن ريستوران توصي حنتي حابشة أقولنا ريستوران كتوصي تخيلها it's okay جن استراتيجي خلوا كن خيلا له ناي بيزنس أمرار حاقة مهارة قد كلا قالكن أنا حج سيرتيفيكت وسيدي أنا حج بيزنس كوصي كاب كندي عامة أبزع عدئتو مسؤولكو زوصلكو سيرتيفيكت فور قالني مالتيو زغاب منتاي تماهيري بيزنس مانجمنت مالتيو ولا دا حجنا امنتهم من هير زشت ابو زحات سبات الله حقي بزحات سبات الله جن اي مبزحتي ان جن كثيرا ان حواتي معري مبزحتي ان كثيرا مبزحتي ان تسفى قريت انزعت اور لوا مالتيو نمنتاي انا خاخو مزبلكن زلهو جنزبكن كي تخسر ياخو مزبلكن زلهو مالتيو مجمريا امرار حب بيزنس استراتيجي ولا خدم مهاره خد كدا لكن حواتي معري كم زناتي شد شور حتى زي تما هيكن ولا ناي ورحي ناي كل تورحي زمهرو ناي بيزنس مانجمنت زمهرو الو قاس بقاس كل جيزي ببلان مالتك أسيلكن باستراتيجي ندحر جميركنو حراي أوكي دحان نقابلنت ريستوران كتوز أنا حتحاسب على خنو بقوله حقيقة ريستوران كأفتزر لخنو عادي أفتزر لخنو ختمه ناي حابشة ريستوران بزح كلا قالو حقيقة بزح عينت قالو سلزي بخمي يساب إلكن كتحاسبات كلا لكن سبسي بخمي ناتي ريستوران مريج أنا بيمت كافتم ناي كالي إلكن كتحاسب لكن حقيقة بخمي نسخن فولي تخنا فولي نجر بزي قدس ولا حدا عينت نجر يخون جن بفولي زبلك قدي بنعتو كواليتي النتريو فولي كون حقيقة حجناتنا حجي بزح همان هير كترخبات خلاخن بزح سبي همان هير زشيت حقيقة جن ناتنا همان هير ناي هيري لاكس جن كواليتي مالتي ناتنا اكسبنسيفيو كواليتي خا the best quality سلازي نزخم عينت نجر كتحزالك نسخن كأ ريستورانت اللي زخون النجر كتوزع خلخن زخون الزفليو نجر كهلو كخيل ألو سبات سي بخميوم كافتا ناي حانت سب ريستورانت أقول نخزلاس نباخ زمتو بخمي نسخسي كاستمرز كتسحب تخيلي حكيلو كل سب حجي زي كجزء زي كما تأكخيليو اندحر تحسخ تصفوف اندحر كينو بزي قدس كواليتي حجنا أمنك مالتي زفلالي عينت ناي بيزنس سبات اللون أبنت مالتي حجنا أمنت بزناتنا ناي هومانير ندحر نجركن تي عندنا أي كزارب زدف أنزلوسي بزعواناتي بيزنس أكن ناي كالحكي حجنا أبنت ناتنا جوري بخمي زفليو كواليتي اللو كالايكا تحسو تصفوفيو نبوزح عامت كا حدا ود سب ندحر كامناتنا همار هير جزيو نبوزح عامت اتو كواليتي يصنحو حقيدو كحاصو خلا خستارو خلا نبوزح عامت كصنحني اي بتاتني اي بنات اسني ابزي اي فلتني حقي بزح عينت صبو ادفانتج الوناتنا همار هير بزي ملكع خا بزح سب يغزلو مالتيو حقيدو اذا عينت فولينت سلازلو مالتيو ابز عد حجي كندي مانيرات زلو حقيدو جن كل سبا يكونن كغزلنا نصبه حقيدو كل سبا يكونن كغزل كازي تصبن تايدا اتي كواليتي زدل السب حقي اتي فاليو ناي چوبر زدل السب اتي گنزبو انس اگنزبس ابز حسر نگر ايبعلوني وسخا بيلي اب صبق فاليو زلو نگر كغزي زدلي إلن زحاسبا دك انستيو ناتنا زغزو حقيدو سلازي ناتكن عينت بيزنس كا كوم عينت استراتيجي مجمرا كهلو كنلو بزي قدس 20-30 عينت بيزنس يهالفت زلخنا عدني حابشة ريستورانت حتى جن كتحاسبو زلكن حانت ريستورانت سلازوت ريستورانت كتوت ازي كون كنزلكن بخمي ناتي ريستورانت سي بخمي فولي كونالو كل جيزة عقبتنا عماويل كن كهلو كنالو أتحاحزة أتقبابلا ناي سبات إذا كله تاي استراتيجي كونالو حواتي معاري حجنا أبنت
ኣድቫንቴጅ ክትወስዳሉ ደልየ ዘለኹ ሕጂ ንኣብነት መብዛሕትኡ ናይ ሓበሻ ሬስቶራንት ሕጂ ገጾም ቁፅሪ ማትስ ገይሮም እዮም ዝቕበሉካ ሓቂዶ ገጾም ቅፍ ቁፅሪ ሓምለ ሰነ ገይሮም እዮም ዝቕበሉካ ኣብዚ ዓዲ ኣይዶኖፍቲ ዘለኹ ዓዲ ሓቂዶ ንስኽን ግን ኣፍታ ጥቓ ዋላ 10 ግዜ ኣፍቲ ጥቕኡ ይኹን ግን ብኸመይ ፍሉይ ኦኬ ፍሕሹ ገጽ ኦኬ ናቲኦም ገጽ ማትስ እዩ ንቁፅሮም ሓቂዶ ኣፍቲ እዚ ሕጂ እንታይ ኮምፒቲቲቭ እዩ ማለት እዩ ናይ ማርኬቲንግ ኮምፒቲቲቭ ማለት እዩ ሕጂ ኮምፒቲሽን እዩ كل جزء بيزنس بزعبة كومبيتيشن مالتيو كتعوض لك بخمي كافت حدا بيزنس ناتي حدا بيزنس سب فتيو نابا يمتسيكم كتحاسبات كلا لكن كل جزء بزي قدس انت عينت بيزنس عليكي نعخ خوينو استسمعك زي كونس عماويل كوينو زحقوسهم كل جزء عقبت عماويل قدام درجة خسر على لو مالتيو تم عماويل حقوسات اليوم ناتي برودكت جزي امسي يحرقوا اليوم يباساجوا اليوم ويسي حقوسهم إلكن كل جزء كتحاسب لكن سلازي تحانتي قص حملة سنة إن حركينا قص نسخن فحشو إلكن مسبق في شختها سنسر حسلوت أقابلا كافتا قص خن آتيهم كساب زوتو بسبق أستنا قلو تقدم إز حجين انتي وسير كنا لخن أدفانتج وسير كنا لخن مالتيو حكيرو بزعبة تمقبخ أكندي بقى سقيلك حوس وسقال تبلو بتصفات نشتين تصففتن كوينا لاكجيريس زخوني اتسابسي أبقزاخن متسيسي different عينت experience كقبر كغلالو not بقى أفتشيرو لو بزشيرو لو this is the same thing no ولا نتاشيرو تكون زتفلي عينت ناي لاكجيري تصبق نبرتي خن تقبرا تصبق بيكيري دي خن تقبرا زحول ماي دي خن أوفر كتقبرو أمبنات زخوني مش هلا زخوني نقر different كلو ترى زي لسي انت ويني لسبنا بخون كمت في ريستورانت له ابز ريستورانت له حقيقه سلازي امونو خحادو مالتي امونو خحادو انا زفتوا ريستورانت ناي ايطاليان ريستورانت لا كندي توعيزي خيد بابلو كندي توعيزي خيد حواتي معاري 45 دقيقه توعيزي مسغالي خيد واي حقي أبزلخو خبابسي معاتنا إيطاليان ريستورانت يزلو جنوات نمنتاي 45 ساعات تسافر مخنياتو اتناتهم كواليتي مالتيو اتناتهم كواليتي 45 دقيقة كم زور يقبرني اتناتهم كواليتي مالتيو سلازي زم سبات زيوم حجين تاي جيرو منلو أدكتر كم زخون أفتناتهم مقبي جيرو منلو بمتاي صبو أقوابلا كواليتي نايت مقبي كوف تجزان بعلو زحل كم تأنا زفوتو صموا بزحوج أو زي بقولوا سلازو خنا حاجة 45 دقيقة سلازي زدل يكان ناتكا برودكت زدل السبكة ناتكا نبرت زدل السبكة ناتكا wherever يسل زدل السب يبلكم الله قوبتات زليل إزمت مخنياتو زمت زلو نعخا فتيكا نعخا دليكا زي كوننتاي اتيكا بخا زرخبو نجر نعقو نسو valuable جيرس لدري وزلو مالتيو حكيرو اتيكا بخا زوستو نجر ولا 10 جزي معات جنزب خفل value كم زلو وسلز فلت جنتاي ستيل جزو حجنا أبنت مال زي مالازي أخندي زي مالازي 160 واقع $160 واقع زي مالازي مالتيو حقي نمنتاي 160 جزية كابشين نمنتاي ب10 زي جزاخو لك خدي عينة حبري حقيرو حبر من الباتكم مركب خليه جنت كواليتي ناتو جن كم يركبني سلازي كاب 10 زخفل 160 قرشي جزية كاب صبو براند مالتيو نمنتاي كم غيري مخنياتو إز 160 دا يجزايو نحجمبر كومفورت لو تخدينيو سيلكي بقى كومفورت يبني نوزح جيزي خايص نحن 10 جيزي حصيبيو اي حاسسنا يبلاشون كيسوات كابشن زغزا خايخ ب10 خون خلي حسر مسلك على حقي ب10 خون كيسوا اوش ما شمس تخوغن حبري مرزز سقيل خم قلي كستاي خون تناتو فاليوم تاي تافير لو مالتي تاي خغبر شعو قال اي سال سايرا واي 5 جيزي خغز حقيرو أبز خنرد أخن كللنا كل جزء نشاط أنا غير كل جزء كنفلت كللنا نماني نخا أنا شيء كنفلت علينا مالتيو سلازي إذا كل استراتيجي عرفليت كن حواتي معاري you gonna be successful trust me okay حجيت ناي business idea فكن حانت ناي جوري لكن الخو قال أي إذا الشمعة حواتي معاري شمعة خد سرحات خلي خنا بجزخن بعلخن supply رايد لكن نيو شمعة انتي تقبرو نماني خن تشتغل انت شمعة كل جزء لكن نمان كم تشتغل خد فلت أخذ كلا لكن نماني خن تشتغل most likely نحابش أنا خن تشتغل حابش أصل زخن حكي نحابش انتي تقبرالو سئلتات أبلع لي أفتل علي مالت تلع لي ناي شمعة أبزي جزء عن عفلق إلى حوالي معاري قرر إكسار سلسل حولي
تايسك عبيه ندف نسرح في تيلو عبيه أصلا اوكي سلازي انت لكن شمعة سريحكن مالتي تقللي شمعة نختار حواتي معري بديزاين زلو شمعة سريحكن طعم جانا جيركن زي هوم ميد زي سرحو شمعة مشارلو خمي كيركا شمعة سرحكن سرش قبرا تقللي مالتي بالتحمي قليل سلازي انت يخن تقبرا نحابش شمعة يخن تقبرو مالتي نحابش عينك ديزاين مخنياتو كل جيزي نمن كم تشيط أحفلت لك نحابش سلت شيط ألن نحابش سبيتي استقلنا تدلو وديو ናይ ኤርትራ ባንዴራ ዘለዎ ድዩ ናይ ሓበሻ ምሻሎ ኢን ጀነራል ኮፒ ጌርክን ባዕልኽን ክስታይ ትገብሮ እዚ ኮፒ ዝገብር ናይ ስእሊ ፕረስ ጌርካ ኣብኡ ክስታይ ዝገብር ኣሎ ብዲዛይን ማለት እዩ ከምኡ ጌርክን ክትሸጣ እናተይልካ ተሒዝካዮ ኩሉ ቀሊል እዩ ሕዋተይ ጥራሕ ኣብ ሓንጎልክን ኣይድያ ከምኡ ክህልወክን ኣለዎ ማለት እዩ ኦኬ ካልእ ከዓ እንታይ ናይ ሓበሻ ክሎዝስ أنا نبحكي مجمرة حسابي كومينير حواتي كلمة ماري مجمرة نحبشة قميص شيء إز حاسب نيرة أنا مالك سبات انحرى لوخن أبعال دبي أبعال إثيوبيا كاب جزي خن نسوم سفيهم مالك نسخن تاي بأونلاين تشات ألك حمد أنا بأونلاين تشات وزرلخو مالك نسوم كاب إثيوبيا نابزي سدوكن نسخن كاب أونلاين تشاتها تاي دايزت ليكن كل جيزة كون كستك تسرح لكن فيديو تسرح لكن نسبك تزارب لكن نسبك تلالي أنا غمز تري أنا زلخن كيدو خن كل جيزة ناتي همار هير تخديني زرقكن مالتي مخنياتو بأونلاين اندحركين كا بأونلاين راح تكون ناتكا شوب كل جيزة سبن تاي كريور له حكي ريز غزالكا سلازي كمزي دكان كل جيزة تخفتو أنا غا كل جيزة شاري قبر متن ناتي شوقسي أب أونلاين سلازو خانم مالتي سلازي نسخنك all you need to do is كاب تجزأ كسرحو أغمانا يدليكن نتصبق يو تسرح تصبق يو بعلخن ديزاين جيركن بعلخن سفيتي تخونكن تصبق يو حاجة زفلالي عينة ديزاين مالتي كل كيزي حواتي معري حدا عينة زي مشات حدا عينة زي مشات بزي قدس نحابش عينة فولي قد خدم تساقت قلال لكن فولي قدي ترى أي زي فلت كن محيجي مقامي إخاخت لو تخير مالتي إن حرزة سمتين بقى حنت أي حشفون شيء أنا سخاخة أي حشفون تحنتي زوريا حدا عينة it is the same thing boring مالتي ما نمسب التسب زمت أكن بفولي نجرنات كن يريز مت مالتي سلازي ببزحة أنتي تشتا تدا أزي يكون the same thing ده الشيء كين كا منهم كتلوات أي تقلني خام خنياتو كم تنسخت شيء يزلخ بوزحات سبات كعيشات الله مالتي حنت عينة شفون حكي سلازي فولي قد خسر حالكن زخل سب أبي إثيوبيا ندحر لكن تأمنوا السب مالتي أنا حجز أمنوا السب سلازي اللي قالوا تألفتي سرحتي دك حفتي قالوا يوم جناب إيرترا خوينهم كاب إيرترا خاطر خستك تجبر إكسبورت تجبر كلي لا يكون كبير سلز خوانم مالتي سلازي بفولي دي فولي ديزاين زسوحو سفيت ندحر لوخن مسؤوم تاي كولابريت كيركن مسؤوم حابيكن بارتنر بيزنس بارتنرشيب كيركم مالتي كسرحت خلاخن مالتي إذا خالي تعاقي إتي أصل سيتخا ورقي حواتي معري ورقي كاب دبي بفولي ديزاين حج don't forget that كل جيزي فولي كونا له بفولي ديزاين نحبشا ورقي كاب دبي أمتخن مس دبي زلو سبات partnership ناي business كيركن كتمتصا إذا كن انتدى لكن ولا دبي وين كتكدا لكن بعلخن مالك كل جيزي business كتحاسب تخنكا كل جيزي استراتيجي مجمرة خلوة كخلالو تي business كخمي كتعو خمي نابيو كمي خاخت قبر زخوانا نقر تزي سريح خزو كل ماي business idea تمرتو خلوة كنالو نيشتي كتتصنع لكن مالتي بزعبا business اوكي اتخالقها بزعبا خالقها بزعبا قلبت هلو نابنت قلبت كن من السيات ندحركين كن نابنت مالتي تصريت حواتي معري صغير كن فحفحات تصريت يكون كن زلخو تايدا ناي بعلخن بيزنس توصا ناي تصريت مالتي حانت تدليك انتاي مكينة مالتي حانت مكينة ندحرالت كن حواتي معري listen to me مكينة ندحرالت كن ويب سايت ناي تصريت تجزا ويب سايت كتوص نتصاي حواتي معري ناي بعلخن ناي تصريت ويب سايت توصا ناي كل تورحي وي ناي ورحي ناي تصريت مهارة مخنيا سيرتيفيكيت سلازي حاتون حدا سبات مالتيو تنتاي تقم نخد فولتوتي بليشات ولا نخد فلت متاي مس متاي تقم نبعل خد سيفتي ولا نتم سبات ونصو زقانا نقر كيف بلاش والهم مالتيو بيزيك وك أنا حانت ورح السيرتيفيكيت الله نسا ولا وسيركن يبلكن الله مكينة تدليكنيا ناي تصريت أقحت يدليكنيو زي متصاراري يقل نورمال أبز جزا نتصريو مالتيو أم مكينة هم تتصعنو مالتيو بدحريت
اوكي شعون تاي جيس وات سبات كتصوع خنيم بوك قبر خنيم بو اونلاين مالتي ناي بعل خن جنزب شعو تاي كن دلاي كان عين تغفلوا مالتي حجينا ابنت ابزع عد حج هجرمكم معاتك اشحاتهم زسرحو ما عاد اشحاتهم زسرحو ناي صريت نورمالي مثلنا انا زبل زلخ اب تحت سب زيكون كتسرح يبلكم زلخو ناي بعل خا بيزنس توصي خابلكم الله حجينا ابن النزاناتي كلتا بيدرو ابارتمنت اصري لي ندحري لك انا حجي 4500 تغفلني جيس وات تتصريت كان دايز وسد كلتا 3 ساعات ناي كلتا 3 ساعات 4500 حيس كتخرج زخ مالتي سلازي معات ገንዘብ ይዘልዎ ፅሬት ናይ ባዕልካ ቢዝነስ ተኮይኑ ማለት እዩ ከም ደስ በለካ ጌርካ ከዓ ተኽፍሎም ማለት እዩ ባዕልካ ወናኒ ኮይንካ ኣለካ ሽዑ ምስ ማዕበልካ እንዳኸድካ ብዙሕ ካስተመራት ምስ ምፅኻ እንታይ ትገብር ሰባት ኣምፂኻ ተስርሕ ነቶም ሰባት ክንደይ ትኸፍሎም 20-30 ቅርሺ ንሰዓት ተኽፍሎም ንስኻ ኸ ክንደይ ትወስድ ኣለካ ካብቲ ኣፓርትመንት 500-600 ትወስድ ኣለካ ማለት እዩ ሕጂ ክትሓስብ ክትክእሉ ኣለኩም ከምኡ ኢልኩም ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ኣብ ትሕቲ ሰብ ጨምለቕለቕ ዘይምባል ኣነ ናይ ባዕለይ ዝውንነ ኢልና ኩሉ ግዜ ክንሓስብ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ እዚ ካልኣይ ከዓ እዚ ሰፖርት ወርከር ኤጁኬር ገለ ምልታት መብዛሕትኡ ውጭ ኢዝ መብዛሕትኡ ሓበሻና ዝሰርሕ ፕሊስ ኣብ ትሕቲ ካምፓኒ ሓይጊጋ ይትበላ ናይ ኤጁኬር ሰርቲፊኬት እንድሕር ኣለክን ናይ ሰፖርት ወርከር ሰርቲፊኬት እንድሕር ኣለክ ኣነ ንባዕለይ ከምኡ ገይረ ማለት እዩ ተረዲኹምኒ ከምኡ ዝገብ ገይረ ሕጂ እኳ ብዙሕ ናፍቲ ኣይሰርሕን ዘለኹ ከምኡታት ናብ ቢዝነስ እየ ሞል ፎከስ ገይረ ዘለኹ ግን ኣነ ከምኡ እየ ዝሰርሕ ነይረ ፐርሰናሊ ማለት እዩ ናይ ሜንታል ሄልዝ ዝሰርሕ ነይረ ኣነ ፐርሰናሊ ከምኡ ገይረ ናይ ባዕለይ ቢዝነስ ምስ ካምፓኒ ዘይኮነ ማለት እዩ ስለዚ ምስ ካምፓኒ ኣይትስራሓ ከምዚ ዓይነት ሰርቲፊኬት እንድሕር ኣለክን ፕሊስ ናይ ባዕልክን ኤቢኤን ኣውፃእ ናይ ባዕልክን ናይ ቢዝነስ ኣውፃእ ናይ ቢዝነስ ካብቲ ጋቨርንመንት ናይ ጋቨርንመንት ፍሉይ ኣብቲ ዓድክን ዘሎ ኣይዶነ እንታይ ዝፅዋዕ ኣብዝናትና ኤቢኤን ናይ ቢዝነስ እዩ ዝበሃል ንሱ ውፅእኽን ናይ ባዕልክን ክላየንትስ ትሕዛ ማለት እዩ ኣብ ኦንላይን ኣሎ ዘራኸብኹን ናይ ክላየንትስ ባዕልክን ትረኽቦም ፊት ንፊት ነቶም ክላየንትስ ማለት እዩ ከምኡ ጌርክን ኣሕዋተይ ማዓረይ ካምፓኒ ሰሪሕክን ግን 30 ቅርሺ ንሰዓት ጥራሕን ዝኸፍልኽን ጌስዋት ንሶም ክንደይ ይኽፈሉ ትፈልጣ ዲኽን እቶም ካምፓኒ ዘስርሑኽን እስክንደይ ይኽፈሉ ትፈልጣ ዲኽን 70-80 እዮም ዝኽፈሉ ንሰዓት ንዓኽን ከ 30 ቅርሺ ይኽፍልኹም እቲ ዝኸበደ ስራሕ ከመን ይሰርሖ ዘሎ ንስኽን ኢኽን ትሰርሖን ንስኽን ኢኽን ሓርኢ ናይ ኣረግቶ ተሓፅባ ዘለኽን ንስኽን ኢኽን ሜንታሊ ዝተፀለሉ ንስኽን ቴክር ትገብራ ንስኽን ኢኽን ትዝኸበደ ስራሕ መኪና ክንን ገለመለኽን በዓል ክንን ኩሉ ነብስኽንን ጉልበት ክንን ሓቀይ ንስኽን ግን ይብለክን ኣለኹ 30 ቅርሺ ክፈላ ንሶም ከ ኮፍ ኢሎም ኣብ ሳሎኖም ኣብዚ ተደልዮም ሻሂኦም ሰትዩ ተደልዮም ናብ ድላዮም ይኸዱ ይዘናግዑ ንዓኸ ናብ ስራሕ ሰዲዶም ማለት እዩ እትዮም ዘስርሖም ካምፓኒ 40 ይወስዱ 40-50 ቅርሺ ይወስዱ ማለት እዩ ብኸፎም من زسرحلهم نسهم زسرحنا ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ጌርክን ሓንጎልክን ክትከፍቶ ክትክእል ኣለክን ሕዋተይ ማዕረይ ጌስዋት ናይ ባዕልክን ክላየንት እንድሕር ኦንላይን ማለት እዩ ምስ ሰብ ተተዛሪብክን ኣብ ኦንላይን ኣባት ኣለዎ ንኣብነት ብዙሓን እዚ ሞይብል ገለ ዝበሃል ኣሎ ኣባት ማለት እዩ ባዕልክን ዳይረክት ነቶም ክላየንት እንድሕር ረኺብክንኦም ግን ዳይረክትሊ ካብ 30 ቅርሺ 80 ቅርሺ ንሰዓት ትኽፈላ ማለት እዩ ቀዳመ ሰንበት ተሰሪሕክን 100 ገለ ንሰዓት ትኽፈላ ሓቂዶ ስለዚ ከምዛ ዓይነት ቢዝነሳት ኣሎ እሙርክን ክፈትኡ ምስ ካምፓኒታት ኣይትስራሓ ብፍላይ ዘን ኤጁኬርን ዲሳብሊትን ዘለክን ሰባት ከምዛ ዓይነት ጌርክን እሙርክን እንድሕር ከፊትክን ሕዋተይ ማዕረይ ክትቅየራ ትኽእላኽን ኣብ ሓፂር ግዜ ማለት እዩ ንሱ ጥራሕ ኣይኮነን ጨና ክትሸጣ ትኽእላ እዘን ጨና ንኣሽቱ ጨና ሪኢኽን ኣለኽን ተሓቢ ዘይኮነ እዚ ንኣሽቱ ጨና ናይ ቦርሳ ማለት እዩ ንሱ ክትሸጣ ትኽእላኽን ብሕሱር ገዚእኽን ካብ ብራንድስ ማለት እዩ أنا حجي كل ديتيل حساب زبكنني إزين تقيسلكن زلخ طرح حساب اندحرا لكن بفلاي زنا جوغنا هيومان هير كجمرة حساب اندحرا لكن كوينو أبو حساب صحف عليخن إلا كني تناتنا هيومان هير كلتا أوبشن هيبكني جنزب لكن مو بجملة خواي جزيهم كبوشات أتلاليخن حدا أوبشن لكن بحسر بكن أنا جنزب اندحر زي بالكن جن كوميشن كحسب لكن حانت هيومان هير تشيد كن مالتي كاب أصل 6% 4% يحسب لكن ناي 500 ناي 6 ناي 900 5% ወይ 2% 3% خنديلكم جوجل جبرو معت ገንዘብ እዩ ስለዚ ከከም ዝሸጥኩኖ ከከምኡ ኸ እንታይ ገንዘብ ይሓስበልክን ኣነ ማለት ጥራሕ እንታይ ክንገብራ ናተይ ሁማን ሄራት ንሰብ ሸር ክገብሮ ንሰብ ኣድቨርታይዝ ክልክ ዓምታ ኣነ ኣድቨርታይዝ ዝገብሮ ዘለኹ ምንም ኣይትገብራን ይኽን ቪድዮ ይትሰርሓ ገለ ይትሰርሓ ኣነ እቲ ቪድዮ ዝሰርሖ ሓቀይ ኣነ እቲ ሁማን ሄር ኣድቨርታይዝ ዝገብሮ ግን ማለት ንስን ክትገብሮ ዘለክን እንታይ እቲ ናተይ ቪድዮ ወሲድክን ማለት እዩ ሸር ትገብሮ ግን
ኣብዚ ሓንቲ ክትብላ ዘለክን ማለት እዩ ናይ ባዕልኽን ሶሻል ሚድያ ክስታይ ክህልወክን ኣለዎ ኣካውንት ክህልወክን ኣለዎ ንስኽን እንድሕር ከምኡ ዓይነት ድሌት እንድሕር ኣለክን ኮይኑ ኣብ ዋትስኣፕ ንገራኒ እቲ ናትክን ናይ ሶሻል ሚድያ ሸር ግበራለይ እቲ ናትክን ኣካውንት ምስ ናተይ ብራንድ እንድሕር ማች ዝኸውን እንድሕር ኮይኑ ወይ ብሓንሳብ ክንሰርሕ ንኽእል ኢና ኢለ ዝሓስብ እንድሕር ኮይነ ርኤ ማለት እዩ ክነግረክን እየ ቴንክ ዩ ሶ ማች ኤቭሪባዲ እዚኣ ዝመስል ሒዘልኩም ዝመጻኺ ማለት እዩ ካልእ ሓሳባት እንድሕር ኣለዉ ንዓኹም ጠቓሚ እዩ ዝብልክዎ ነገር እንድሕር ኣሎ ከዓ ነወዳት ሕዋትና እውን ሒዘልኩም ክመፅእ ኣይድያ ንስኹም ብቐሊሉ ቢዝነስ ክትጅምርሉ ትኽእሉ ነገራት ሒዘልኩም ክመፅእ ክሳብ ሽዑ ብሰላም ባይ ባይ